كيما سميتي سلمى منير. عندي 21 عام وتعرفت في انستغرام بتو سكي هيلثي لايف ستايل سبور و بلو ريسامون بالديابيت سورتو. جاني السكر واحد 10 سنين هادي اكزاكتومون 10 سنين. بس ما غنقولش ليك ساهل تقبلو باسكو سي ان شانجمون دو في. دونك في الاول كتجي ما كتكونش كتسناه، كيجيك دو جور او لوندومان كيبدل لك حياتك كلها، فورسيمون ما كتسناش. دونك سي با فورسيمون اكسبتابل لو شانجمون راديكال من الاول. عنده الايجابيات ديالو، عنده السلبيات ديالو. كيتبدل لك النمط ديال الحياه ديالك بزاف، سورتو ملي كتكون صغير كتحس بالفرق بزاف مع الدراري الصغار الاخرين. ما كنبغيش نركز على السلبيات ديالو اكثر من الايجابيات. باغ كونط الايجابيات اللي عنده كثار وبزاف الا عرفتي تشوفهم. ساتير كو كيعلمك بزاف د الحوايج، كيعلمك تصبر، كيعلمك تنظم شحال من حاجه، كيعلمك القيمه ديال الصحه. حيت الناس اللي بصحتهم الله يخليها لهم كينساو باللي راه الصحه مهمه بزاف. واخا يكون عندك ملك الدنيا والاخره الا ما عندكش الصحه راه ما عندك والو. في الاول فرانشمون لو سبور سيتي بور لو كوتي استيتيك سورتو. كاع البنات ولا با فورسيمون دابا البنات ميم الدراري كلشي كيبغي يحس براسو مزيان في لو كور ديالو، يكون فورسيمون يكون عنده ان بو كور. سي دوفنو اون ايماج دو سوسيتي كلشي باغيها. ابخي واحد 2 ans ابخي 3 ans سورتو ملي بديت الكروسفيت وليت كندير لو سبور. بور موا سي بلوتو devenu une question de santé que d'esthétique. Donc c'est vraiment une priorité au niveau parce que le diabète a 3 traitements, l'insuline, le macla ou sport. Donc je vois plus d'abord le sport comme un traitement de maladie et comme un plaisir surtout que comme pour un but esthétique. Alors, le crossfit, et j'espère نشرحو مزيان, c'est une préparation physique. C'est un mélange entre 3 disciplines, la gymnastique, le weightlifting, c'est-à-dire حمل الأثقال, et tout ce qui est cardiovasculaire pour favoriser l'endurance tout ça. Le crossfit en fait اش كيخليك فين ما تحطيتي, c'est-à-dire حطوك في une course ولا حطوك في un concours de natation ولا peu importe, ديما عندك ما تعطي. C'est-à-dire qu'il travaille tout le corps, on travaille plusieurs mouvements qui peuvent servir n'importe quelle situation, que ce soit des situations de la vie quotidienne ou des situations de sport اللي ما مولفش. Donc بحال هكا كتقول ديما وين. في الأول بديت غير مع راسي. Après c'est un ami اللي زعمني هنايا pour commencer le crossfit. ومن نهار بديت j'ai vraiment commencé à prendre le sport très au sérieux, surtout que c'est une discipline اللي ارتحيت فيها, لقيت فيها راسي. Et اللي كيعجبني في الكروسفيت surtout c'est que c'est plus mental que physique. Et le but أنا في le sport pour moi c'est vraiment rechercher une force mentale plus que physique. انستغرام بديتو في العام ديال الباك, فاش العام اللي بغى كلشي يقرا. جو مابيل كنت جالسه في الدار واحد النهار ما لقيتش ما ندير, وانا نقول يلا هذيك الساعه بديت سبور, بديت كنحضر لاليمونطاسيون ديالي توصا. قلت علاش ما نشاركش هادشي مع الناس, يقدر نفيد شي وحدين وموان. الا غير شاركت هاد ليدي مع شي وحدين وفت اون سول بيرسون راه سي ديجا سا. بوتيت ا بوتي بديت غير بلي زامي بروش اللي كيقراو معايا, لا فامي. بدات لاباج كتكبر بشويه بشويه توصلت لداكشي اللي هي دابا. قلت لك انا مشيت مع السكر في لو سونس ديالو, سادير كو كون شديت معاه الضد وقلتها هادي شحال من مره كنقولها وكنعاودها. السكر الا مشيتي ضدو غتغرق انت وياه, ولا مشيتي معاه غتمشي انت وياه بعيد. اي سي سكو جي في, حاولت نمشي معاه. سادير كو لا باسيون ديالي خليتها ان رابور افيك لو ديابيت, باسكو سي لا باسيون ديالي سي السبور et c'est l'un des traitements du diabète كيف قلت. les études ديالي اللي هما la nutrition
c'est l'un des traitements aussi qui c'est le deuxième traitement du diabète, c'est la nutrition. C'est le temps d'alimentation اش كتاكل كيف باسكو تقدر تغلب على une grande partie de la maladie غير بلا nutrition. Donc d'où le choix de mes études. Et عاد كيبقى le traitement ديالك médicamenteux هذاك راه ماشي مشكل. Donc en gros j'ai fait tourner toute ma vie autour de le domaine du sport, du bien-être, de la nutrition et du diabète. النصيحة اللي نقدر نعطي للناس اللي فيهم السكر هو إلا فيك السكر اعتبره نعمة، حيت سي شي حاجة اللي غتضطرك تمشي في الطريق اللي أصلا خاص يكون غادي فيها كل شيء، اللي هي الماكلة منظمة متوازنة، الرياضة. دونك سي دي شوز اللي كنصحوا بهم كاع الناس. لو سول بوتي تروك اللي كيكون زايد سي لو تريتمون، وشكون اللي في هذا الوقت ما عندوش اما شي مرض صغير ولا هادي. دونك فرانشمون اعتبروا اكثر نعمة كمرض. ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس للتوصل بكل جديد. لاله فاطمه.